Salam alaikum. Donc, on va faire la corrigée de l'exercice de la métrologie ensemble. نتمنى بأنكم قريتوا هذاك الكور اللي صيفط لكم. علاش؟ حيت ما يمكنش تجاوبوا على هاد l'exercice هذا إلا ما قريتوش هذاك الكور. هذا من جهة. هذاك الكور راه تري امبورطون. لا ميترولوجي ما يمكنش ليا نمشي نزين واحد لابيس وما غاديش نعبرها، ما غاديش نكونتروليها. وراه خاصني نميتريزي لي زانسترومون دو ميزور، وخاصني نعرف انواع ديال لي زانسترومون دو ميزور، وكل واحد اش البريسيزيون ديالو اشنو. هادشي كامل علاش كنديرو سبيسيفيكاسيون جيومتريك لي زانسترومون دو ميزور، وغنديرو البروسيدي دو بيرساج باش ندير واحد الدوسي دو فابريكاسيون. كنعاود ناكد عليه هاد الدوسي دو فابريكاسيون غنديرو لا غام ديزيناج ولا المود اوبيراتوار ديال واحد لابيس. هاد لابيس ملي غيكون عندنا واحد ليسان ديفينيسيون اللي غنعطيكم ان ديسان ديفينيسيون، خاصكم تعرفوا لي زوبيراسيون اللي غنبداو. يعني درنا لي زوبيراسيون، غنديرو الدريساج، غنديرو الشاريوطاج، غنديرو سميتو اشنو هما لا ميزون بوزيسيون. غنشوفو لا ميزون بوزيسيون كتسموا لي زوستاتيزم، غنشرحو نتا هما لا ميزون بوزيسيون ديال لي بيس ديالنا، فين كيفاش غنشدوها، اين بلاصه غنشدوها، وشنو هو لي زوستاتيزم اللي غنديرو ليها اي ان سو دو سويت. وملي غنساليو غنقولوا باش غنكونتروليو، واش غنكونتروليو الكومباراتور، واش البالمير، واش كذا، وعلاش هادي وعلاش هادي وعلاش هادي. داكشي علاش على اي حاجه كنصيفطوها لكم الا وهي تري امبورطون. اللي كنصيفطو لكم واحد الكور حاولوا عافاكم، عارفين بان هذا الشيء هذا راه بريسي قدام البيسي وكذا. انا عارفين لا سيتياسيون، حنا راه قدام البيسي دابا وكنبقاو كنقلبوا على لي زيكزيسيس وكذا، ومن هنا باش نعطيوكم شي حاجه باش تفهموا. دونك راه صعيب باش نبداو، ولكن خاصنا نتعاونوا باش نفهموا هذا الشيء هذا. لهذا فملي كنصيفط لكم شي كور حاولوا تقراو، حاولوا تبقاو تحافظوا عليه وتشوفوا الا ما فهمتوش كتبوا لي كومونتير. انا الحاجه الوحيده بغيت نشكر دي ستاجيير اللي هما كيبارتيسيبيو. فوالا ملي كنعطيهم واحد لو ريشيرش كيمشيو كيقلبوا عليها وكيجيبوها. ثاني حاجه لي ستاجيير اللي هما ما مسوقينش بهذا المعنى هذا، ولا ما عرفتش ما فهمتش انايا، انا داير لا ليست ديالي وعندي دي نون اللي هما فريمون لي نون اللي هما خدامين. واخا يعطيوني داك الشيء ماشي هو هذاك، ولكن راه خدام وكيعطيك شي حاجه. ماشي بحال شي واحد كتصيفط ليه ما كيدير لك حتى حاجه، ما كيعطيك حتى حاجه، ما فهمتي، كيتسناك حتى تصيفط ليه عاوتاني شي حاجه اخرى صافي اوبلي. راه ما كان اوبليوش، راه كاين واحد لا نوت اللي هي عندها واحد البورسونتاج تري امبورطون دابا في هاد اللحظه، في سميتو في هاد الوقت هذا اللي كاين هاد الشيء هذا. راه كاين واحد لا نوت اللي خاصنا نحطوها، واللي سميتو راه واحد كيدير لي فور ماشي بحال عطي لواحد اللي ما كيديرش لي فور تعطيه النقطه، راه سي امبوسيبل. دونك نتمنى دابا نبداو في ليزيكزيس ديالنا. ليكزيرسيس الاولاني انديكي لو نون دو شاك اليمون. هنا الان هذا بعدا هاد ليليمون هاد الانسترومون هو الكومباراتور. دونك الان كتسمى لونيت. دو دابا في الاخر غنصيفط لكم الكوريجي كامل ديال هاد الشيء هذا. دو كيتسمى طاليسور ولا بالمليمتر، يعني غرادياسيون او مليمتر دونك ملي كيدور هذا دوره كامله كيعطينا هذا 1 مليمتر، يعني كيعطينا شحال كيدور بلي مليمتر. طاليسور 3 لو بالبور ديالنا 4 ليغوي ديالنا هذا هو ليغوي، و 5 سي لا بريسيزيون ديالنا. دونك لا بريسيزيون ديالي. ثانيا c'était le nom de tour calibre de contrôle utilisé dans la mesure par comparaison. Deux calibres. كنهضروا على الكاليبر، لي كاليبر ا ماشوار، لي طون بوليس اي انسو دو سويت، ماشي لي كومباراتور. لي كاليبر هما هادو اللي شفنا اللي كاين هنا في الكود، هما دي كاليبر. خذ اللي بغيتي هنايا، سو سون دي كاليبر ا ماشوار هادو، لي كاليبر ا ماشوار، لي طون بوليس، لي طون فيلتي دوبل، لي باك فيلتي، يعني واحد فيهم هادو كاليبر ا ماشوار طون بوليس. دونك بار كومباريزون. هنايا عندنا باش نفهمكم ميزور بار كومباريزون، عندنا دو تيب ديال الميزور. عندنا ميزور ديريكت اي ميزور بار كومباريزون. ميزور ديريكت بحال البيركوليس كيافيشي ليا لا كوت، كيقول لي ها شحال فيها لا كوت اوتوماتيكمون، ها شحال فيها لا كوت، فيها 21 بليز او موان 21,0,21,02. دونك كيافيشي لينا الميكرومتر تا هو كيافيش ليا لا ميزور ديالي. مي الرابورتور دونغل تا هو يعني ميزور ديريكت. هنا بار كومباريزون غير كيكومباري ليا. دونك بار كومباريزون كنلقاو فيه الكومباراتور، كنلقاو فيه لي كاليبر ا ماشوار.
دونك ملي كتكون اونتر ما كنعرفش لا كوت اكزاكتومون، هي راه كونفورم ولكن لا كوت اكزاكتومون ما عارفهاش انا باسكو كلار. دونك اما الكومباريزون بار كومباراتور راه كنحط واحد لي طالون على حساب واحد لي طالون، ضروري تكون عندنا واحد لي طالون عندها واحد القيمه وكنكونطرول واحد لا بيس بارابور هذاك لي طالون، ديما بارابور هذاك لي طالون، بشحال زايده بارابور هذاك لي طالون واش ناقصه بارابور هذاك لي طالون ايتترا. دونك هنا جو فو كونترولي اون غروند سيري دو بيس. Quelle est la méthode la plus adaptée? Donc la méthode واش لا méthode par comparaison ولا لا méthode direct. كيف كتشوفوا الا عندنا واحد السيري ديال لي بيس، الا عندنا واحد السيري ديال لي بيس ما يمكنش لينا نكونتروليو وما يمكنش لينا نكونتروليو بلا ميزور ولا لا ميثود ديريكت بالبيا كوليس ولا الميكرومتر، يعني غنتعذبوا. الا عندنا لي سيري دي بيس يعني عندنا 100 بيس 200 بيس 300 بيس غنتعذبوا بزاف في الكونترول ديالنا. داكشي علاش خاصنا سميتو ميثود بار كومباريزون. بار كومباريزون نشدو غير واحد لي طالون، نعطيو واحد المثال اللي هنايا اللي شفتو هنايا، اما نستعملوا لي طون بوليس ولا نستعملوا هذا. بحال دابا هاد لي بياس هادو عندنا هاد لي بياس عندنا 100 بياس، الا جينا وخدينا بياسه فيها هادي 31 عندنا 100 بياس بهاد لي كوط هادو، غناخذوا واحد لي كال ديال 31 نحطو في الزيرو ونبقاو ندوزو لي بياس بالزربه، نشوفوا الانترفال دو توليرونس ديالنا ما بين 0.1 و 0.4. دونك حنا غنبقاو نشوفوا لي كوي غير ما يخصوش يتيباسي لينا 0.1 و 0.4 بالزربه، طق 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 ما نعرفوش لا كود ديالو، ولكن كونفورم هي راه كونفورم داخله في لا توليرونس، ما عندنا ما نديرو بشحال فيها لا كوت بالضبط. دونك لا ميثود بار كومباريزون مزيانه، ولا نستعملوا هاد لا ميثود لي بار كومباريزون ديال لي طون بوليس. دونك لا ليزاج الا بغينا نستعملوا واحد الميكرومتر ديال لا ليزاج ندخلوا 3 توش نشوفوا شحال لا ميزور ديالو ونشوف لي ميليمتر ونشوف سميتو لو فيرني ديالي، هذا غنستعملوا اونتر با، خاص هذا يدخل وهذا ما خصوش يدخل تو سامبلومون. دونك لا ميثود اللي هي مزيانه سي لا ميثود بار la comparaison. La méthode adaptée, c'est la méthode par comparaison. Donc, on a donné les valeurs lues dans le cas suivant. Les cas suivants. On a un coulis ديالنا، عندنا les micromètres, 2 micromètres de l'affichage ديالو. Donc, premièrement, نقراو هذا لو بي كوليس ديالنا. Premièrement, هنايا كنقراو لا ريغل ديالنا، كنشوفو بعدا لا ريغل ديالنا واش بالمليمتر ولا بالسنتيمتر. دابا هنايا راها بالسنتيمتر، يعني هنا 18 غنقولوا 180 190 200 210 220، ماشي هنا 18 ملم وهذه 19 ملم. الا كانت هنا 18 ملم وهاد الارقام هادو هاد دي غرادياسيون هادي ديالاش هاد الشيء هذا. دونك استعملوا، حاولوا تستعملوا عقلكم مزيان. شوفوا هنا اوتوماتيكمون واش عندنا، واش بالمليمتر ولا بالسنتيمتر. اوتوماتيكمون هنا عندنا بالسنتيمتر. دونك الزيرو ديالنا فين كاين ما بين 4، هو يقول لي شي واحد راه كاينه لاصق مع ال 25 ها اللي داير هو نورمالمون هو 25 دايزه 25 ماشي 24، نورمالمون خاص يكون 25. هنا 25 فاصله مع 25 فاصله غنشوفوا الفيرني ديالنا، هذا الفيرني هذا التحتاني، هذا الفيرني هذا واش ان ديزيام ولا ان سيكونتيام ولا ان فانتيام. ان ديزيام كنقولوا بان عندنا 10 ديال غرادياسيون هنايا، يعني 0 1 ما كاينش هذا الشيء هذا، دونك ماشي ان ديزيام. دونك 0 1 2 3 هو عندنا 10 ديال اللي سميتو. ان فانتيام ما بين الزيرو والان كاين واحد دريجه، دونك هذا ان فانتيام. ان سيكونتيام ما بين الزيرو والان كاين 4 ديال الدريجات هنايا، دونك هذا راه عندنا 50 درجه هنا، يعني ان سيكونتيام، يعني الفيرني ديالنا ان سيكونتيام. لا بريسيزيون ديال هذا البيكوليس 0.02 كيمشي ب 0.02، يعني من الزيرو حتى لهنا 0.02. هنا 10 20 ياك 22 الاولانيه 22 24 26. دونك هنايا غنقولوا بان هنايا 200 205 ماشي 210 205 فاصله، دونك 205 فاصله 26. دونك تما 205 فاصله 26. هنايا نمشيو للميكرومتر ديالنا، كيف شفتوا راني كتبت جو بونس كتبت هذا الشيء هذا. هنايا عندنا 110، هنا الارقام الفوق لي مليمتر والنص هنايا اندومي ديالنا لتحت. دونك 110 110 ونص 111 111 ونص 115 116 117 117 بين 117 ونص، هاهي نكتبوها 117 ونص ونزيدو شحال الفيرني ديالنا 25.25. هنا الفيرني ديالنا 0.01، دونك 25 26 27 زائد 0.27 يعطيك 117.77. هنا عاوتاني 10، هنا الارقام لتحت ونص الفوق، دونك 10 11 ونص 11 ونص زائد 0.35 غتعطيك 11.85. هنا par quel instrument peut-on contrôler les cotes suivantes. هنايا ام
M24 فوا 0.2.5 هذا الطاروداج، يعني فيلطاج. هذا ام فيلطاج، يعني فيلطاج اش غنستعملو؟ يا غنستعملو لي باك، غنمشيو هنايا باك، يا غنستعملو باك فيلتي يا طومبو فيلتي. بويسكو هذا عندنا الطاروداج غنستعملو طومبو فيلتي ديريكتومون، غنستعملو طومبو فيلتي. ولا عندنا فيلطاج اكستيريور كنديرو، انا درت لكم اونتر بارونتيز يعني الطاروداج. دونك هنا باك طومبو فيلتي. هنا سي 2 48.02. دونك هنا نورمالمون غنستعملو البيكوليس، لا بريسيزيون ديالو 0.02 1/50. هنايا اليزاج 80 H7، يا كنستعملو الميكرومتر حيت لاكود ديالنا بريسي، ولا نستعملو لي طومبو بحال هادو طومبو فيلتي. هذا اليزاج. الا كان اليزاج، الا كان اربر غنستعملو كاليبر اماشوار بحال. يعني الا كان اليزاج، الا درت اليزاج جو بونس كتبت لكم اليزاج ياك، كتبت لكم اليزاج يعني طومبو فيلتي هنا. دونك غيبقى طومبو فيلتي اللي مكتوبه فيه هنا 80 H7، غتكون فيه 80 H7 وغنستعملو. ولا الميكرومتر اللي دار الميكرومتر صحيحه، طومبو فيلتي صحيحه. دونك نمشيو dans le nom d'instrument qui est utilisé pour contrôler le filetage intérieur. contrôler le filetage intérieur بحال هذا اللي كاين هنا نيت، يعني لو طومبو فيلتي. هنا دوني signification de cette symbole. هذا السامبول هذا ديال ليطا سيرفاس، ولكن عندنا واحد الزيرو هنايا. دونك هذا الزيرو هذا كتسمى هذه انتيغدي دونليفمون الماتيير. ما خصناش نديرو لا ماتيير ديالنا اونليفمون لا ماتيير. عندكم في الكور في الاول كاع شرحتها لكم انتيغدي دونليفمون الماتيير اي انديكي لانسترومون كي بو ميزيري. لانسترومون ديالنا هو الريغوزومتر. دونك لانسترومون ديالنا الى رجعنا للكور ديالنا كامل. دونك هذا التيب هذا راه خلاصه ديال الكور ديالكم، خلاصه باش تفهموا مزيان. الريغوزومتر هو هذا. دونك لانسترومون هو الريغوزومتر اللي غنستعملو اللي كيكونترولينا ليطا سيرفاس ديالنا. دونك نمشيو نكملو، نجيو لهنايا remplir le tableau suivant: spécification, désignation et tes références éléments tolérance. Et un instrument utilisé pour contrôler spécification. هنايا غنمشيو غنقادو هاد الشيء. دونك هنا désignation ديالنا، دونك la perpendicularité، لي تي ديالنا l'intervalle de tolérance 0.05 راه شلناها ديجا في هاد الكور اللي داز. هنا élément de référence، la référence ديالنا ديما لهاد الجي، قلت لكم ديما الريفيرونس لهاد الجي F1. élément tolérance C1. l'instrument utilisé pour contrôler la spécification. شكون هو هاد الانسترومون اللي بغينا نكونترولي البيربونديكولاريتي؟ نستعملو لو كومباراتور. لو كومباراتور ها هو عندكم هنايا، راني عطيتكم هنايا كومون يوتيليزي بور هنا هي لا بيربونديكولاريتي. كنحطو واحد السيلندر ايطالون وكنديرو السيلندر ايطالون، يعني نديرو سيلندر ايطالون بليس كومباراتور. هنا الكومباراتور كنحطو الكومباراتور ديالنا البيتي وكنجيبو لا بيس ديالنا سوبلار. دونك هنا خاصنا نستعملو الكومباراتور ديالنا. هنا الثانيه لا كوكسياليتي اللي ديالها ديامتر 0.05. الريفيرونس ديالنا C2 والإليمون توليرونسي C1. C1 l'instrument utilisé pour contrôler spécification تا هو الكومباراتور. إلا مشينا لهنا غتشوفوا بأنها هي هنا لا كوكسياليتي كنستعملوها بالكومباراتور. ها هي الكومباراتور ولا هذه بالكومباراتور. دونك كلشي راه عندكم في الكور ديالكم. هنا سوا ان اجيستمون سويفون، étant donné l'ajustement suivant 30 H7 M6. دونك هنا لا ليزاج عطينا لا ليزاج ديالنا وعطينا الاربر ديالنا. دونك التيب ديال لاجيستمون، التيب داجيستمون باش نعرفوا التيب داجيستمون خصنا نكالكوليو لي جو ماكسي و جو ميني. جو ماكسي اي جو ميني. دونك جو ماكسي اي جو ميني خاصنا نكالكوليوهم. باش نكالكوليوهم خاصنا واحد جو بونس نمشي سميتو تي بي كوريكسيون ديريكتومون باش نوريكم. هنايا تي بي كوريجي. دونك نمشي لهنا غنصيفط لكم هادشي كامل. دونك انا في هادي خصنا نديرو الاليزاج ديالنا، نديرو واحد الجدول الاليزاج ديالنا والاربر ديالنا درنا ديجا هادشي راكم كتستعملوا. كوت نومينال ديالنا هو خاصنا نستعمل، حنا خصنا نحسبوا الجو ماكسي والجو ميني هما اللي عندنا مهم. دونك الجو ماكسي والجو ميني خاصنا نعرفوا الكوت ماكسي والكوت ميني. نديرو هنا لي كار سيبيريو ديالنا. نورمالمون هنايا عندنا في الجدول ديالنا بليس 21. خصنا نردو حنا الميكرو ديالنا نقسمو على 1000. هنايا نقسمو على 1000 غيعطينا 0.021 هو هذا. دونك الكوت ماكسي هي 30 زائد 0.0 هي زائد هذه، والميني زائد هذه. دونك حتى هذه بليس زائد هذه زائد هذه. الكوت ميني ديالها هي هذه. عاد كناخذوا في لي جو ماكسي ديالنا باش نخدموا باش نقراو باش نشوفوا لي زاجيستمون. جو ماكسي كناخذوا الكوت ماكسي ديال ليزاج، دائما كنبداو بلا ليزاج. الكوت ماكسي ديال ليزاج ها هي ناقص الكوت ميني ديال الاربر. ها هي الكوت ميني ديال الاربر كتعطينا هنا بليس، عطاتنا نورمالمون هنايا بليس. دونك عطاتنا هنايا بليس.
هنايا عاوتاني جو ميني ديالنا 30 موان، هنا 30 هي الماكسي، نورمالمون هادي 30 هي الماكسي ديالنا موان هنا الميني ديال ليزاج. دائما جو ميني الميني ديال ليزاج ناقص الماكسي ديال سميتو، تعطينا هنا الموان، تعطينا هنا الموان ماشي بليس، تعطينا هنا الموان. دونك هذه هي الموان. دونك عندنا لا جيستومون ديالنا ملي كيكون عندنا بليس يعني لي جو ديالنا بليس كنقولوا افيك جو. الا عندنا موان افيك سيراج، ولا عندنا بليس الموان بحال هكا يعني انسيغتان. دونك هذا سي انسيغتان، غتلقاو انسيغتان. نمشيو ليكزيرسيس 2. En analysant le figure 1 et 2, indiquer la différence entre ces deux types d'instruments de mesure. Un figure 1 les comparateurs, واحد ديجيتال وواحد اكادرون عادي، واحد عادي. دونك كاين لا ديفيرونس entre هذا ديجيتال وهذا عادي. شنو هو اللي بريسي؟ هذا هو اللي بريسي. نورمالمون الديجيتال هو اللي بريسي، راه ميكرو، هذا بالميكرو وهذا سنتيام. دونك سنتيام indiqué dans le tableau les caractéristiques de chaque instrument. Le tableau هو هذا كيسيون 2 هو هذا. دونك عطيتكم المثال ديال الفيغور الاولاني اللي هو فيغور 1 كومباراتور اكادرون. فيغور 1 سي با كومباراتور اكادرون، كومباراتور ديجيتال، هذا خطا ديجيتال. لا كاباسيتي ديالو هي شحال يقدر سميتو هاد اللوفي شحال يطلع لهنا. لا كاباسيتي ديالو القدره، لا كاباسيتي ديالو يعني لا مارج ديالو. هنا 10 ملم كيطلع ل 10 ملم كيوصل للفان كورس ديالو، يعني فين كيوصل للفان كورس ديالو. هنايا ريزوليسيون يعني لا بريسيزيون ديالو، ريزوليسيون باش نشرحها لكم. هنا لابليكاسيون كونترولي سبيسيفيكاسيون جيومتريك. فيغور 2 بحالو بحال الاخر، كومباراتور اكادرون هو هذا. دونك هنايا 10 ملم زيرو كونترولي سبيسيفيكاسيون. الفيغور 3، فيغور 3 هنايا هو ميكرومتر دانتيريور. هذا ميكرومتر، هذا ميكرومتر دانتيريور. تيب ديال لي ميكرومتر كيعبر لنا لي ديامتر ديال ليزاج ديال لانتيريور ليزاج. دونك هذا ميكرومتر دانتيريور. لا كاباسيتي ديال لي ميكرومتر قلت لكم كيمشي من 0 ل 25 50 يعني هذا 125 150 ملم يعني ال 25 غندير 25 ملم. لا بريسيزيون ديالو 0.01 كونترول ديال ليزاج هذا كونترول ليزاج. هذا الفيغور 4 هي ميكرومتر يونيفرسيل. لا كاباسيتي ديالو بحال فيغور 3 25 ملم حتى هو. لا بريسيزيون بحال لا بريسيزيون 0.01. وهنا لابليكاسيون ديالو يكون كونترول لي ديامتر اكستيريور، ليبيسور، لا لونغور، لا لارجور اي انسي دو سويت. دونك هذا السؤال الثالث pour l'instrument figure à la figure 1 figurant à la figure 3. هذا figurant à la figure expliqué par un schéma présentatif son principal. دونك هذا غنجيب واحد البياسه فيها لا ليزاج غيكونتروليها وغنرسموه هو مكونترولي واحد لا بيس ديال لا ليزاج. الا جينا لهنا الكوريجي غتلقاوها راني درت لكم واحد سميتو هو هذا. ها هو فين كيستعمل يعني في لا ليزاج. ها هو صغير، واحد صغير، ها هو بيس لا ليزاج كيدخل في لا ليزاج ديالو وكيشوف كيعطينا لافيشاج. دونك هنايا الاولاني في لافيشاج ديالو كيعطينا بحال هكا ترسم واحد لابيس وديرو هو بانه راه كيكونترولينا سميتو. هنا pour chaque méthode de mesure directe indiquer indirect utiliser ces instruments pour expliquer هذا يا اما هذا ولا هذا يعني كونترول انديريكت. الكومباراتور نورمالمون ها هو سميتو خاصنا واحد لي طالون كنديرو في الزيرو ميزا زيرو ديالنا كنيطالونيو وكنجيبو لا بيس ونكونتروليو بارابور لي طالون ديالنا واش زايده ولا ناقصه. دونك هنايا يا اما كنكونتروليو بلي طالون ولا لا هوتور ديالنا ديال هاد لا بيس ولا كنكونتروليو به لا بيربون سميتو لا بلانيتي لا ريكتيتود انسي دو سويت. هنا راه درنا الزيرو ديالنا لا ريكتيتود. شوفوا هنايا راه كاين واحد لا بلانيتي ما كاينش واحد لا بلانيتي كاين واحد ديفيرونس ديال اكس هنا. المهم ملي بغيت ترسموا واحد كومباراتور واحد البياسه فيه لا كوكسيليتي يرسم لا كوكسيليتي راه بحال المهم الشيما انديكي ليتيليزاسيون ديال هاد لانسترومون دو ميزور. نتمنى بانني شرحت مزيان. دونك الا كانت شي حاجه عطيو دي كيستيون. الا باقي خاصكم دي تي بي قولوها ليا قولوا لي الاستاذ راه خاصنا دي تي بي عاوتاني باش تصيفط لكم لي تي بي الاخرين.